فكرتي تكون عندك كاميرا ديال ال security اللي تقدر ديها معاك لاي بلاصه، بحال اللي كتكون في الدار، المحلات ولا في الطوموبيل، موجودة هاد اللعيبة كيسميوها police camera. غادي تنفعك بزاف الا كنتي حارس امن، كتخيم بزاف او كتمشي للخدمة بالبيكالا. كتصور 1080 والعدسه ديالها كدور 180 درجه. اهم حاجة كيمكن لك تصور بها بالليل الصوت والصورة ب clic وحده. فيها bouton الا بغيتي تسجل غير الصوت بوحدو، ووحده ديال التصويره ووحده ديال الفيديو. الحجم ديالها صغير، غادي يساعدك تخبيها في اي بلاصة وتركبها في اي بلاصة في حاله كنتي سايق بيكالا ولا موطور، لا فيزا لا passeport. فيها one click alarm، كتبان لي عند البوليس في حاله خرج لك كلب او شفار. جميل. وبالطبع الا بغيتي تعرف عليها اكثر غادي تلقى ال link في ال bio. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.